ده بيعودني 100 جنيه على فكره بيجوا هيجوا على راسك. هنروح فين تستنى لما تروح من دور؟ تعالى تعالى يا جماعه اللي عايزني 100 جنيه انا هو ده يبص ب 100 جنيه يا كلب. على فكره عايز ايه؟ هيجي من هنا، يطلع من هنا. ما مش هيطير. ماشي مش بيعرف يطير. تعالى اضرب ايه؟ اطلع يا وسيم! امنو! امنو ارينو! انا زغزغته لك تعالى اضرب. ما بحب ما بعرفش اضرب الحاجات دي. ما بحبش يعني. صدقني مش بعرف بس ما بحبش. حب ضد ضد العمر مع البراس يعني ايه زكشته؟ طلعتك من ايه انا مش كل شويه بص مش كل شويه موت بص اعمل له ايه؟ انا بعرف يا عم زكشته انت هتدوس في راسه كله هو زكشته في الكورنر عملت له كده بس اه طيب انت هتموتني والله اه لو تيجي نضربك فيها هزار انا خايف السخانه وعا اديني شبشب وعد الجثث بقى مين اللي هيموته؟ تعال فافي من عزه النخل خش بيكو بس ما بعرفش اهو ماشي هقرف هقرف يا عم موت امه ما بعرف صح طب هات لي صح بس هات لي صح يا ابن الناس هو مكانه لسه بصوا حد حد فجاه ينشن اه هو كده واخد انت قليل يا ابو يا ايوه